السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم على دواء شرب ايفي برونت يحتوي على مستخلص أوراق اللبلاب الجافة، وكما هو موضح في النشرة الدوائية يستخدم كعلاج للكحة، ويستخدم كدواء عشبي في التخفيف من أعراض أمراض الشعب الهوائية الالتهابية المزمنة، وتخفيف أعراض التهاب الشعب الهوائية الحادة، وتخفيف السعال المصاحب له. وهو ليس علاج لتلك الأمراض، ولكنه يساعد على تخفيف الأعراض وتخفيف الكحة والسعال المصاحبة لتلك الأمراض. الجرعة ومدة الاستخدام والعمر المسموح باستخدامه مذكورة في النشرة الدوائية. لو بتاخد أدوية تانية أخبر بها طبيبك، علشان لو في أدوية غير مناسب تناولهم معا. لازم تقرأ النشرة الدوائية وتطلع عليها وتستشير طبيبك قبل الاستخدام، علشان تعرف أكتر عن معلومات وتحذيرات وموانع الاستخدام، وعلشان تعرف هل العلاج مناسب ليك ولا لأ. ولو عندك أي أمراض أخرى استشير طبيبك قبل الاستخدام. العلبة بسعر من 40 جنيه ل45 جنيه على حسب الصيدلية. أتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو وتدعموني بلايك على الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.